بوحدي، مرانيش بوحدي، مرانيش بوحدي. اللي يحب البوطاريتي، اللي يحب ال playback، يشعل الايتمي يتفرج بحبك. عندنا batteur عرقان، chanteur سخفان، راستا شاد الميزان، و la basse كي تقازر وكرسي في زعفان. ومديقوتي ليام مرانيش بوحدي، مرانيش بوحدي، مرانيش بوحدي، مرانيش بوحدي. كاين باري والمطيشة درقا والهندية والحال البوهالي والحال الكازاوي، الهبسة العساوة اش كاين لا حطيطة هزو العمارية. وحنا جينا مرانيش بوحدي، مرانيش بوحدي. الاخر اش يربح اليوم؟ الشاف صافي اليوم مذبوح ان شاء الله. راسيل وسختك. ويا الحاج خليتيها بلا جو. الو oui، انا في البلاصة خويا. وشكون انت اللي تهضر معايا خويا؟ تا كورتي ديالو تتهضر ودوزو ليا صاحبي، قول لي راه كاين في البلاصة. من الاخر قول لي راه كاين في البلاصة. خلاص تلقاو الصاحب. يلا لا عندكم شي حاجة بينو، انا كاين في البلاصة دابا. يلا ياك انا نشوفك دوك تعطيني دافع في عينيك، دافع في عينيك. واخا صافي حنا جايين. يلا نمشيو عندو. واش انت ça va pas؟ كاين لا ça va pas لا والو اصاحبي. انا بيني وبينك شي حاجة، جي عندي تا ما تدوزش ليا الكورتي ديالك. انا البارح خسرت صحتي، كليتها بعضامي وعطيني 500 درهم صيفطها ليا. ديالاش هاد 500 درهم اصاحبي؟ دخل فيه واحد بروند. انا البارح انت تضحك تتفرج، صيفط لي 500 درهم ديالاش؟ كتفرج فيها كاع. خويا انت توقف معك، شنو كاين في جيبنا؟ خويا انت شنو والك؟ انت اشنو والك؟ انا احترمتك على وجهتني السكافي هذا، ما بغيتش نضربك على وجهه، نضربك بشي روند كي غنجيبك على كرشك. انت تدندن عليا في التليفون، جيت تدندن عليا دابا على وجهتني السكافي ديال حيت هذا مشاركة انا وياه حارة وحلوه. ها هي عندك. انا حنقول هنايا بقاش خوجوا ليا، انا نمشي لحالاتكم بقاش طالع الدم. واخا الشيخ. اش انت واجد؟ خويا انا غايب لا مرايا صاحبي، انا ديما حاضر. اول اش عندك؟ صاحبي انا غنبين لك، ياك بغيتش نبين لك، انا غنبين لك دابا غتشوف اصاحبي. اش بان لك، نزيدو la baraque ولا نخليو تنطيقو مع العدو؟ بيانو. شوف ابويكا، تبعناك ما درنا فلوس لا والو، كحل راك كحالة علينا، وانت راه باز عطينا رزقنا، ولا ما غتفارش معايا اليوم غنقتلك، غنقلب عليها غنقتلك، نجيبك. انا ما درتش القهوه، انا البارح كنت شاد الريجيم، وانا اليوم غنطلقو غنشد داك الكوطيط غنقادو. والله ما قاديتي، والله تنقادك انا بالرب. سير الله يسهل لنا العلم، اليوم ما يكون الخير. يلا السي ورينا شي حاجه من هذاك الشيء اللي كتورينا، يلا بالي. انا غادي نعجبك اصاحبي. نشوفوك الجرانه اش غدير، واش غتبين لينا شي حاجه ولا والو. يلا بين لي دابا. شوف اخويا مابقاش تعيط ليا دابا، عندي واحد كاجي، عندي واحد القماره طالع الكاره، شويه ونعيط ليا مزيانه. يلا سيادي اش دير معاكم انا، راه كاين الناس من وراكم اخويا، بينوا لي حيدوا يلا دابا السكر. اسمح لينا اخويا. الله المراقب بويكا، اش يا خويا؟ ها هو جاي اونكبا. يلا خوتنا دوروا لي الكاره، الناس جايين من وراكم، يلا يلا بينوا لي. يلا بيه سربينا اخوتنا، سربينا كاين الناس وراكم اخوت. شوفوا القماره اللي حاطين عليكم فلوس صحيحه، بينوا لي القوانين راه عارفينها. شل ولا يقشل. يلا الرد الاول. ابي ولا بك اليوم الصاحبي، واحد فينا اليوم غيتشخص. اوقف ارتاح، ال round الاول سالا. ماشي بالله ما لا والو، لا ليمون لا والو، شي طوال نموتو حنا. حنا مقمرين عليك وجايبينك تلعب حاطين فلوس، ما جايبينكش تخطب تاكل وتشرب. يا كدمبور تا وليتي كتهضر، انا غنسالي مع الجرتيله ونمشي لك اصاحبي. لك جرتيله، راه بين لي وباك ولا وباك ما درتي والو، جرتيله كيبان ليا غيقتلك هاد الليله هادي. شوف شنو كناكل المساج شويه الهضره هادي، هذاك على السك هذاك جوج ضربات غيتيرا. ال round الثاني. صافي خرجتي عليا، ديتي ليا رزقي، ديتي ليا كلشي، وموت بغيتك موته اكثر من هاد الشيء. باغي يتزايد، يلا شكون اللي باغي يتزايد؟ هو اللي غيتزايد من قبيله وانا ساكت. سيريك ودخل بين ليه. يلا سيدي جبد لي هذيك دوزان نضربو دبليكو نحيدو من هنا. يلا بالي قبل ما يسالي نديوه مجموعه. شوف بولبول حنا غنلعبوا هاد ال combat دابا، غنديها غتجوجني. قلتي لي دي البطوله غناخذ لك مرا. المره الاولى طلقتها على بين ليا. نقول هاني انا غنجوجك. ديش مع الخواده غدير معايا يا ولا ايه؟ gauche droite غنجيبك بحال الاخر. تا اليوم كاينه 4000 درهم ديالك غتميزالك، بين ليا اليوم انت اللي غتبين ليا الاخر اش مات. يلا خويا ريكو يلا فرجنا فرجنا. في هاد اللحظه هاديك واخا جيب ليا بدر هاري ياكل العصا، اللي كان ياكل العصا. معلم عليك، هادشي اللي بغينا حتى حنا، هادشي اللي بغينا معلم. يلا بالي فرجونا. علي ريكو، علي ريكو فرجني، علي. مقمرين عاوتاني. شنو نقتل؟ صافي راه باين لي غادي نقتل امو. يلا حاج صح. سرعت نوبتك دابا صاحبي. يلا فينكم صافي بنادم يبان لي. يلا شكون اللي باغي يزيد عاوتاني؟ شي عنصر عاوتاني كاين. يلا يلا شي واحد كاين. يلا كسمع اونغ باك صاحبي. اونغ باك. انا غادي نطلع عندك. وطلع سيدي كملوا بك على الفلوس ديال العرس، راه باقا ناقص انا شوية. زيد. سيري قتلوا سرحوا. وقف وقف. هو راه فهمتش كصاحبي، هو كان داكشي دار مع داك البيضق ما كانش يدير مع داكشي ديال التبزنيز والشوارع صاحبي. راه هو هذاك حاربوا القيشار، بنادم خصو يتحارب على راسو. لا راه هذاك هو اللي كاين، الشوارع الضرب والجرح هذاك الشيء اللي خدام. ما كنتش السبع راه ما غاتعيش معاهم. الشارع هذاك اخويا، الزنقة راه هادشي اللي كتعلمنا. المهم مات حاليا دابا عندي جوج دراري عضوا معاك في الغيس، عمرهم ما طلعوا للكاره ولا شي حاجة، والفلوس راه كاينه، خاص غير اللي بان دابا. حاليا حنا دابا من هنا ثلاثة اخويا راه حنا غنكونوا عندك، حنا والدراري راه حنا بريبارين كلشي اخويا. المهم شوف اخويا انا كنتسناك. وفين المجرم بخير؟ شدو هما العناصر اللي قلتي لي انت؟ واش بالك؟ كيبان لي ما خدامينش اخويا. الدراري هادو شي حاجة خطيرة، انا كنعرف الدراري هادو، الدراري هادو عمرهم ما طلعوا للكاره ولا شي حاجة. عندي شي عناصر قباح من هادو شي وجوه ياكلوا معاك الغيس ياكلوا. اكد من نفسك. عندي شي عناصر. حنا ملي غنطلعوا للحلبه ديك الساعة غنشوفوا شكون اللي عنده. هادوك اللي كانوا كيعدوا في الغيس حنا كنعضوا الدجاج. انا هادشي ما تقولوش ليا، قولوا في الكاره ملي طيح مع واحد الديناصور بيه اللي ما عندك. شوف انا غبي السبوعه والناس ما تجيبوش لي هنايا. شنو هو واش قلتي؟ بغيت طايف مع السبوعه، هما الدراري ديال الكاره غيجيو وقمروا بيه اللي ما عندك. يلا خويا طلق لي اللعب. والو دوز يا صاحبي، درتي داكشي ديال الشنطة صاحبي. وأنا جاي دابا صاحبي، شحال الساعة دابا؟ راه الربعه، راني جاي حدا ها وراك انا صاحبي. منين جاي؟ من قريب انا راني الشنطة بالخف ديما دير دوزي هذاك حنا ما بقاوش نديروش داكشي ديال الكاره وداك الشيء، ولا نبيعوا حنا التمر ولا نبيعوا الشريحة ولا الدواء ديال البرغوث وما يبقاش فينا الحال اصاحبي. ما كاين فلوس لا والو اصاحبي، والو. كنجراو هكاك دوزه مشاو كلشي نقطع، كلشي تفريط، كلشي ما عرفتش. الجوان تكيفت وما بقيتش عاقل على والو اصاحبي، والله ما بقيتش عاقل على شي حاجة. وانا ري درت هي الشو ولا تدري الشو، انا حداك، انا قريب قريب دابا الطفايجات دابا كلشي يا صاحبي، دابا مزيان الوقت وصافي يا صاحبي. هادو احسن من جوج. سلتينا بالهضره قطع قطع. اش قال لك؟ هو جاي من وراك وجد القرموم. يلا خويا انس وجد راسك. يا ال matériel ها كلشي، يلا بين هاد ال combat هادي، بين هاد ال combat كلشي كاين، باقي كنتسناو في ناس اخرين يجيو لهاد الكاره هادي. يلا بينا صاحب ال combat يلا. شحال كثرات فيك ديال الهضرة صاحبي، فين هما الاخرين جايين؟ هما جايين اخونا، matériel شاري برزقي والارض راه مقاده لك من عندي انا. يلا بيلي هما جايين. شوف اصاحبي، هذاك النهار غتلقاو عندنا اشاعات قال لك حقه في السبيطار وكذا. اليوم غندور ان شاء الله، وراك عارف انت ملي شدينا ما غنرحموش، راه معاك تعيان. هذاك النهار لعبنا بزاف ديال ال combat راك انت عارف. شوف اونك باك ما شفنا والو، شمارو شقبقابوش راه ما داروا حتى شي حاجة. انت باين عليك خاسرين العاقه، باين لينا بلا ما نهضروا معاك اخونا. صافي الله يحيد ورينا متي، الله يعاون يعاون، بقى تعرفني ما نعرفك، ما نبقى نميزي لك والو. انت ولات فيك الهضرة بزاف اصاحبي. هذاك النهار طرنا بحال هذاك العزي، فهمتيني؟ هذاك نسكافي تا وداك الميسخ. حنا غنربحوا الرب كبير، غتسقي عويناتك اليوم ان شاء الله. وكانت غطريح روح قدامي طاحت، كنا غنشوفها بحياتها كاملين. فهمتيني؟ وانت غتسقي عويناتك، ما تبقاش تسرسر عليا بزاف، غتفرج وغتعرف اشنو كاين من الاخر. وسد معايا هذا الباب هذا الله يرضي عليك. شوف الفريته ميزانك رزقي وغنشوف اش غدير. هذاك نيسكافي ولا نيسكافي انا راه غنوريك، غنميزانك وفرجني. شوف السيدي، شي حنا اللي خلينا ندخلوا هاد ال domaine الفلوس ما كايناش، فهمتيني؟ وانا غادي نديك معايا، الناس راه دابا عاصرين، يلا تسقي عويناتك. فرجنا، راه لي يدك نمشي نشوف. يلا شكون الاول؟ السي باك، يلا دخل البلاص. انا حاضر ناظر صاحبي. نيستا بلاصتك حداه. دابا الدمع يبان هذاك الدبيس. كنتي كدندن عليا حتى هو داك نيسكافي كنتي معاه. دابا اش دريتي معاك؟ اليوم غادي نقادك اصاحبي، كانت الامنية ديالي نشدك نبردك، واليوم غادي ما تعاود ان شاء الله. انت تحتك النابل كاو دابا تحداني. واخا ان شاء الله، مرحبا. يلا الدراري طلقونا الفراجه، القوانين راه عارفينها، اللي يقل من الاخر يدي الكامل. يلا واحد جوج ثلاثة، عاود دردك زيد دردك. ساتك سالات. مالي غفلني. تنوضنا على الله عليك، جابك ورقة نوض قاعد خسرتي. يا كيما مول الوجدي، صافي جيتي على وجهك. قلت لك غادي طيح ياك، قلت لك يلاه تهلا ليا في راسك وهز لي يدك على ربعك. يلا جي عندي السيدة استاهل. وي شكون اللي قال من وراهم؟ هو سيدي رجع شوفنا دخول هذا هو اللي يعطيك النفس اليوم. الشيء مزيان. اليخاندرو دابا شوف اللاعب ديال بصح دابا. يلا من هاد الخرافات كاملة نطيحوا الارض. يلا السي عاود دردك زيد دردك. يلا اراكم الفراجات. يلا طلقوا لنا الفراجات، القوانين راك عارفين، اللي سلخ الاخر الكاميله يديها. يلا اليوم ان شاء الله ردك ظهرك رطب من كرشك. اليوم غيولي يدك بلاصة رجلك ورجلك غيولي في بلاصة يدي. يلا راوكي يلا راوكي يلا راوكي. صيت اصاحبي ما تشربش الماء. من الاول بدري عندك faible. نوض قاعد نشوفوا شكون اللي باقينا. يلا قاعد حيد حيد يمين. اراك لا شي واحد اخر. انا الفراج. اراك الفراج. يلا سيدي الاول مشى، راه مازال شي واحد ولا جوج ولا ثلاثة هنا. راه سيدي هذاك ال matériel، راه واحد، ها هو واحد فيه ثلاثة، راه داك ال matériel راه. الله ابو جنيبه بين ليا. هو معاك وجه الباتانه. يلا سيدي عطينا خدمة الرجال دابا. يلا هضره العيالات ما عندنا ما نديرو بها. هاي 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 مضارب مع سونتروا، اليوم غنحيدك السيلان. وعليا باليمين لا لقاو موسطاجك اليوم في ال terrain. الدراري راكم عارفين بلا ما نبقى نعاود في نفس السيناريو. يلا عطيونا الفراج. صاحبي تسرت من المناضه. ايش هي الضربة ديال كوكا ولا مناضره؟ هي ضرب شي دجاج باللوز انت. غتشوف في الارض تلقى قرد، تشوف في السما تلقى خدمة. عطيني شي شريبه ديال الماء. شوف في الجنب غتلقى العنب، شوف في رجليك غتلقى الموت كتسنى فيك. اونكباك الاخر اليوم الفلوس كتسنى فينا، يلا بين لينا. وسكتنا انت ملي دخلتي ما سكتش. وسكتونا انتوما، اراكم الفراج. ساليتي ولا فوندوليتي؟ واحد فينا غيتخص اليوم. على بالك قبل ما يسالي. هادشي بان ليا فيه الخواض، كربل ليا خويا الكارة مشي بحال هادشي. والله جبد ليا العجب، هادشي كيبان ليا كيف ما قلتي عشيري. الدراري هاد الكلاش بانوا فيهم الخواض وكيدونا في رزقنا. يلا نمشيو نتقادوا معاهم ونكربوا. والله لا شاط شي واحد فيهم اليوم. يلا نوضوا يلا رزقنا نمشيو. يلا الدراري نحرموهم ما خليتو. سيروا الله يعطيكم الغرق، ديجونا رزقنا سيروا الله. يا ناري السلعة ديالي عندي، يا ناري وتعرفوا بيا، ناري غداره قمر. يا أما يا أما يا أما أمي دخلين دوزي هاني عشيري. انت علاش كتهلل اصاحبي؟ انت قلت لك طلع طلع اصاحبي، الدوزي ولا المختار ولا العربي اصاحبي، الجيران اصاحبي. فين عشيري هاني؟ وهذا فيما طالق علينا هذا المرض مالك؟ انت واش اللي تباع القمار غيكسب معاهم شي صحة ولا عقل؟ اقول ليه 1500 درهم ماشية في 5 دقائق رباح، هذا شمن رباح؟ اقول لي شمن رباح؟ ترى ماشي غنتعصبوا معاهم، ترى لحمي نقطعوا معاهم. 1500 درهم اصاحبي راه شهرية ديال بنادم خدام بها، اش كتقول لي يا صاحبي؟ ترى نتعصب معاهم راه 40 بير جيبوا السيبي ولا اله الا الله مولا ربي راه لا طاح قادر تكفح. هاني عشيري شوف كاين اليوم واحد جوج سري مري غنلعبوا بهم او واحد العروبية، فهمتيني؟ كاينه الفلوس، فهمتيني ولا لا عشيري؟ كاينه الفلوس واحد الدم هادي من تشارك عارف، فهمتيني ولا لا؟ راه ديالنا غنردو غنحيدو من هنا حنا كاع ونزيدو بحالاتنا باش نديرو حتى حنا مشروع ديالنا. صافي هادشي راه قهرنا. هذا مالو كيدوخ عليا ولا شنو؟ واش عندك 12 مية وكتقول لي نمشيو نديرو بها مشروع؟ ديك 12 مية سير فرش بها تقاشر ولا دير بها خراق في السوق وبيع واشري مع راسك اصاحبي. كتقول لي 12 انت مريض ولا مالك؟ راه مشروع هذا اصاحبي، انت بغيتي تدخل خاصك تدخل فلوس صحيحه. تقول لي 12 مية اصاحبي جاي مبرزط لي راسي، واش معرقه زيبام معرقه طريميسطا عشبه شناهو؟ كدوخ عليا ولا شناهو؟ انت خليني افهم يا صاحبي، شهر 1500 درهم ولا اله الا الله ومولا ربي، تقول لي 12 مية صاحبي. وعشيري راه الوجه الصغير والعقل كبير، السنطر هو ديالي مشيت بعتها اليوم، الله راك عارف حتى حراقيه ما عرفت شناهو، ما خلينا ما درنا بها، فهمتيني ولا لا؟ انت اللي تتقول لي داخلين فلوس صحيحه، فهمتيني عشيري؟ انت اللي تتقول لي مشات لك هادي ما هاديك الفلوس. اما عشيري شي هما الفلوس شنو هو دابا اش بان لك؟ دابا انت منك عرفتي اش غدير؟ هبا تسبقني انا تشابعك دابا. علشان انا قولوا لي انتوما. يدبي والعسل بالسكر نطلع، يا على قبلك الطبع راه قلبي تفرقع. غنيت وبحيت وعيت وسفيت، تمنيت شي بيت اللي عمرو ما جاي. اش هاد المصيبة؟ يا ويلي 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 يا. اويلي اويلي اويلي، كون بالاولى خسرنا ما كاين مشكل، الثانية ما كناش شاربين الماء، وخسرت الثالثة حتى هي. والله تنتلاحى من هنا نجيب على راسي. لا لا لا، واقع الا مكلين هنا. حضروني لصحتي، حضروني لصحتي وزيني. شتابع هادي يا ربي مولاي، شتابع هادي الله يا ربي مولاي الله. او حتى دا طاجين غنسحى ليك، حتى قال لكم بدوا لي عقلي يا صاحبي. سيب او الكواش ولا طاجين كيبان لي ليك. الو، انا واجد، انا جاي. الموضوع ديالك طار عندي كومبا دابا. العام اللي جا الاكش قمار صاحبي جرى هاد الموطور. صار داكشي السد غادي لاكم يا سير. انت ماشي راجل، وبلا ما تسولني علاش قلت لك ماشي راجل، محول العزي زهق من هاد البلاد وخلاك هنا تيتينيني حيت عارفك شماته. واش دابا انت راجل؟ انت واش معاك انت راجل؟ انت باش تعرف راسك باقي ضعيف بالرب ونضربك تتلقى راسك في السفلي. دابا انت كنادق طيحنا في السفلي. ها انا يلا. يلا يا جنة موسى فيني ليه؟ انا عجزت. يلا تشتيني باغي ندير قرمومه وتجي تحرم عليا انت وهذيك القروده ما كتمركش ياك. ها ياك ها يلا زيد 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 معايا. واخا اجي. انا جيت كي جيتك. لا باين من الوزن ديالك باين باطال تبارك الله. غنسولك وغتجاوبني بصراحة. سول اخويا. غتجاوبني بصراحة. سول بصراحة. واش فايتي عليك داير النفار مع الدقة المراكشيه؟ احنا ولينا في هضره شعبية تهضر صعيب. سمعنا استاذ راه ما هضره ما والو. شوف ما كاين لا استاذ لا business. شي داك السيد اللي صيفطك ليا راه كنصاحبك في شقل دانية ولا بشي تكون بيشبك غادي ندير التقليد ديالك. شنو قلتي؟ انت شنو هضره كتقول؟ راه كريكيز كاميو. انا ما عرفتينيش انا الكاطات ديالي دابا نهز رجلي front kick نريب براك. بين لي يا سيدي يلا هز رجلك وضرب يلا ضرب العود يلا بين لي. عشري انت غادي تشوف حكرتيني. واسي واش انا نلعب بك combat ولا باغي نلعب بك راه ما حتى مالك صاحبي. الهضرة كتجيب الجوع. يلا الكارات تفرج عليا بليمين ما تربح فيها combat هادي تندقدقك. انت دخلتي عليني بهذاك استاذ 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 صاحب هذه الشركة ديال امو. زيد اجي نفرجك زيد نبين زيد. اصبر هما الناس اللي دايرين معاهم هما جايين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال بخاطر؟ كيفاش اشحب بالخاطر؟ انت دايرة كرواق، هذه كرواق ديال القباح ماشي ديال الرعاوين. مالك شي سخون ياك ما داك لا. انت بديتي كدير لنا في ميزان الحرارة، شي هادشي اللي ما بغيناش احنا طحنا فيه. ميزان الحرارة انا عندي لك واحد البومبه ديال الماء. اجي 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 انت هذيك النار كلتي العصا وليتي باغي تحرمها. ها؟ يلا جيبي لي اليوم واحد فينا غيتخص. صاحبي انا ما عنديش مع الهضرة بزاف، وهاك راس الطفايه اللي معاك هو اللي دار البلباله كاملة، هز الدجاج والحجر وبلبلها، ولا قال شي حاجة نطيحوا للكاره. هي كذا صدام بياك انت ولدك داو داك الدويد هيا نطيحوا الدص. ادخل يا سيدي نتسفايلوك يلا. شاد الغدار هذا خطره بلبلتو دردك شو خليتونا حنا في المشاكل، ودابا رجعنا ماشيين نفس ال coin coin شديتو هذا خونا راه دردك منع مشى بحالاتو ال matériel ديالي. اش خدموا معانا مرحبا، ما بغيتوش تخدموا الله يعاون. من الاخر كلمة احسن من جوج. شوف اخونا اللي قلت احنا معاه هاد بو قنوفه واللي دار شي كامل. شوف اخويا ما كاين لا بو قنوفه لا بو حلوفه، الباي ولا باي باي، جطك وجطك تساوي 100 درهم، ميزي طلعوا الكواري. المرضي ما قلتي عيب، خلينا اخويا ندوزو هاد الشهادة قبل ما تجي الجوع. صافي اخويا قلتي ورقة العشرة جاتك واخا تيران المنحوس. يلا طلقونا للفراش راكم عارفين اش طاري، ارو ما عندك. يلا نوض عشير صافي ما غاتش على سلامتك. يلا الله تبارك الله عليك، الله على بينتي ليا واجي فرا مع هذا تا هو صافي وكمل هاد المنامات. غنسالي مع هذا وندوز لك شتى. ياك مسمار 10 وسير انا نتسناك. مرحبا. والخوش هاد الزواق هذا ديروا لداخل بالك قبل ما تطيح علينا الظلمة صاحبي الحال غيمشي. يلا خويا راكم عارفين اش كاين، راكم للفراجه. يلا نوريك بويك على شقال بيلي. يلا يلا نوض بيلي. اجي ولدي انا اجي تحرص مع تشيكونكي، اجي قرب لي. تشي هذا بويكا نيري ماش بويكا خويا بويكا شوية خويا بويكا الدراري الماء او بويكا بويكا خويا نوض نوض صاحبي نوض. ناري ماش ناري شاش درتي ناري ماش او الدراري قتلو اخويا نغير بحالاش يا خويا. وتا نوض صاحبي وتا طيحت روح نوض صاحبي فين وتا نوض صاحبي يلا. في الكازا الموطور بلاتي بلاتي. وانت من casque ديال الموطور اصاحبي يلا راه طايحة روح يلا صاحبي تخرج علينا وانت يلا بحالاتك وتجري يلا يلا. هنا كتشوفوا النهاية اللي كانت عزيز اللي معروف بالسكور توفى، والاخ عمر اللي نسى ال casque ديالو وخا الروح طايحة، الاخ مول الكريك اللي معروف بايوب صوتو الروح طايحة. المهم جبد هاد هذاك هو اللي طيح الروح هانتوما كتشوفوا فيه، ورضا مول الكارات هانتوما كتشوفوا فيه. هذه كانت بداية. المهم الفكرة اللي كان مول الفكرة ديال هذا الفيلم كان رضا الدهيشر ومروان. انا كنت غير في الاخراج وفي المونتاج. كنبغي نشكر كاع الدراري اللي ما كانوش معنا في الفينار وشاركوا معنا الادوار وتعاونوا معنا، وكنبغي نشكروا والاخ حميد الشكرات اللي وقفوا معنا الصراحة. وكنبغي نشكر خصيصا خالد اللي معروف ببويديزا اللي تعاون معنا الصراحة ماديا ومعنويا. وان شاء الله نهار العيد ان شاء الله من لا يفوت رمضان نشوفوا شي حاجة les professionnels ومع ناس برانيين. وكنبغي نقول لكم باشكو ديكلاما.